من أنا؟ خيال الليل يسكن في رؤايا، وخيل الصمت تسخل فيه دجايا، صراخ الآه يصخب في فؤادي، وكل الحزن يخلق من أسايا. سؤال كشر الأنياب نحوي ويسألني بعنف من أنايا، يعاتبني ويضنيني بماذا، ويسأل من أنا ولما حنايا. يحاول مقتلي ويريد صلبي، فأهرب نحو أحضان المرايا. أيسأل من أنا وأنا سؤال تبيده القنابل والشظايا؟ أنا طفل وعمري 1000 عام، أريد غدي وأسكن في صبايا. أفتش داخلي عني فأحبو إلى أمسي ولا ألقى خطايا. أنا جفن بناه الدمع نهيا، أنا الطوفان يعبر في حشايا، أنا الموؤود في رمز الأمان، أنا حلم تغازله المنايا. أنا ابن الريح والأمطار أمي، وخلف الغيم تمطرني الحكاية. أنا وطن تؤرقه دموع، جفاف الأرض يسقى من بكايا. أنا لون سماوي حرون، أكابر أن أعيش بلا سمايا. أنا نجم تؤرقه الليالي، أنا ركن حبيس في الزوايا. أتعرفني لتقرأ صمت بوحي؟ أتدرك ما تخبئه شفايا؟ أنا عني فقيد لم تجدني، وتحملني كما طفل يدايا. والي داخلي أوجاع قومي، وأحمل فوق أكتافي الضحايا. خفافيش المساء تنال صبحا، وصبحي مات حزنا في مسايا، وصبحي مات حزنا في مسايا.